السلام عليكم البنات، كي راكم؟ لاباس عليكم؟ صحتكم مزيانه؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo اللي راح يكونوا فيها les accessoires pour les cheveux. يعني اذا كنتي ماكيش محجبة ولا كنتي تحبي les accessoires ولا كي مخطوبه ولا حتى تجهزي في جهازك، ما عليا غير نقولك تبعي هاد la vidéo باه تشوفي اي حاجة جديدة موجودة في السوق. mais قبل ما ننساو، ما تنساش ديري j'aime و commentaire وتفعلي الجرس هكا با يوصلك كل جديد. يلا نبداو ب les chouchous لانهم هما اللي عندي انا بزاف. اول ولا le deuxième modèle هو هذا. شوفوا كيفاه راهم élastiques، شوفوا لي هذوك les détails وهذوك les couleurs، يعني vraiment vraiment ما شاء الله. نروحوا un autre modèle هو هذا اللي ماشي خسارة الدراهم فيه، لانه راهو 3 en un. تقدري تستعمليه complet كيما راهو، تقدري تستعملي le chouchou وحده، ولا هاد la longueur راكي تقدري ديريها un bandeau لانهم طويل طويل بزاف. بالنسبة لحبوباتي كي تلقاو نفس le modèle mais بالوان بزاف، هذا معناته انهم يتباعوا في ثلاثة par exemple في نفس ال sachet ولا في نفس la boîte، يعني مشريين كامل مع بعضهم. نروحوا لهذا الموديل هذا، كانوا عندي بزاف les couleurs mais استعملتهم. هذا pour moi جاني انا خسارة الدراهم. علاه؟ parce que راهو simple، تقدري تشري un chouchou simple رخيص وديري له les nœuds، يعني غير بالدبله ولا حاجة كيما هكا. نروحوا هذا un autre modèle يشبه اللي فات، mais هادو راهم en satin، الاخرين ما كانوش en satin، وتقدري راهم تاني 3 en un. عندنا هادو تاني راهم صغار، كانوا عندي تاني plusieurs couleurs mais راني استعملتهم. ونروحوا لهادي، هادي شوفوا كيف راهي cute، هاد la fleur تهبل. عندنا هادو حبوباتي، هادو c'est des chouchous زعما spécial تاع الشتا، وهادو زعما اللي يشبهوا تاع la tendance. هذا عطاوه لي الحق cadeau، والله ما على بالي منين شراوه. وهذا تاني c'est un cadeau عجبني بزاف، شوفوا لي كيفاه راهو cute يهبل. عندي تاني هاد le modèle اللي يجي ب les perles، راهم simples وتاني toujours راهم يكونوا élastiques. عندنا تاني هاد le modèle، شوفوا راهو هذا راهو simple خلاص، تقدروا même تخدموه وحدكم، يعني شوفوا دايما راهم élastiques. عندي تاني toujours في هادو اللي راهم 3 en un، هادو بصح c'est un autre modèle ماشي كيما الاولين. On reste toujours dans les chouchous. شوفوا لي هاد le modèle هذا، تقدري تستعملي par exemple كي تكون عندك سواري خفيفة مثلا في، ولا مثلا عندك sortie في le restaurant ولا حاجة كيما هكا، ولا عندك حفلة، حفل زواج ولا خطوبه ولا اي حاجه. شوفي لي هاد le modèle وهاد les couleurs شحال classe وباهين. هاد le modèle كيفاه راهو شباب، classe، élégant. هذا تقدري تستعمليه تاني في المناسبات، في العراس ولا في اي حاجة زعما مناسبة تقدري ديريه. نروحوا هاد le modèle اللي انا نسميه le modèle pour l'hiver، يعني هذا 100% تاع الشتا. mais نصيحه، لازم يكون شعركم دايما شايح، parce que اذا استعملتوه شعركم مبلول راهو راح يفسد لكم مع الوقت، ما يبقاش هكا رطب كيما نقولوا حنا. نروحوا un autre modèle، هادو c'est des chouchous simples، juste راهم en satin. يخي نعرفوا بلي حنا الساتان راهو مليح لوجهنا، لشعرنا، شحال من حاجة. لهنا نعطي لكم les couleurs اللي شريتهم بكل مع بعضهم في نفس le paquet. دركا نروحو لهاد la fleur، شوفوا لي هذاك الزين، هذاك الجمال هذاك، شوفوا لي الله يبارك كيفاه زينونه. انا pour moi j'ai adoré. دايما مع les chouchous، هذا c'est un chouchou simple تاع tous les jours، وراهم يتباعوا ب un lot de 4، تما هادو في 4 يتباعوا مع بعضهم. نروحوا l'un de mes préférés هو هذا، شوفوا لي كيفاه راهو باهي cute، شوفوا لي الدقة و les couleurs وكلش. هادو c'est des chouchous en satin ومعاهم هاد. Le vert. شوفوا لي كيفاه les détails، شوفوا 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 الاتقان في العمل. وهما en total يتباعوا بالخمسة كما رانا شفنا les couleurs déjà. دركا حبوباتي خلصنا من les chouchous، دركا حنروحو النوع واحد اخر من les accessoires، هما tout ce qui barrettes، les épingles et cetera. شوفوا هادو obligé، يعني في كل دار لازمنا هادو، c'est obligatoire. عندي تاني هادو، شوفوا كيف راهم صغار. انا هادو يعجبوني parce que انا جاية من الناس اللي شعرهم خفيف، يعني غير هادو اللي يحكموني. هادوك الكبار بزاف ما يحكمونيش، يطيحوا لي. وهادو تاني يتباعوا ب9. شوفوا لي هادو تاني les pinces كيفاه راهم ملاح، انا عجبوني grave. لهنا راكم تشوفوا فيا كيفاه نتعوج بيديا، غلبت وما لقيتش position مليحة زعما باه نعتهم لكم. عندي هذا راهو grave grave عزيز عليا، هذا c'est un cadeau من انسانه نحبها ونموت عليها. عندي هادو، والله ما على بالي واش من مقلة كانت ضاربه راسي اللي شريتهم، راهم grave grave كبار على شعري، donc انا هادو رايحة نمدهم. نروحو تاني هاد les deux papillons، هادو الحق يعني تاني cadeau من عند انسانه واحدة اخرى عزيزه عليا، tellement عجبوني راني نصورهم لكم. عندي دركا هادو c'est des barrettes من دايرين كيف نقولوا ب les perles، والحق راهم ما يطيروش. هادو عندهم بزاف من عام هما عندي، بالك 2 ans ولا 3 ans وهما عندي هادو، ça fait bien longtemps هما عندي، oui. نروحو دركا لهاد النوع. هذا النوع يا حبوباتي تقدري ديري un chignon ولا حاجة كيما هكا وديريهم comme décoration. هما الحق يتباعوا ب9، mais لهنا ما على باليش وين راح، ناقص لون، ما على باليش وين راح، justement je sais pas وين. نهار نلقاه نعتو لكم. شوفوا لي هادو تاني واش راهم cute، هادو تاني يتباعوا ب un lot. Voilà les autres modèles اللي عندي. نروحوا بهادو اللي داروا tendance، ما كانش واحد ما عرفهمش، هادو داروا tendance soit في les réseaux sociaux. انا شريت هادو يتباعوا ب6، يعني ب les paires. ونروحوا لهادي، هاد la fleur هادي يا حبوباتي عجبني الشكل، mais انا jamais استعملتهم في شعري. هادو شفتهم يديروهم بزاف les japonaises في شعرهم، عجبتني، voilà شريتها. واش رايكم نتوما، عجبتكم ولا لا لا؟ ولي تاني هاد التحفه، هادو تقدري ديريهم في une soirée، هاهم كيفاه راهم يتحلوا. انا شريت deux modèles وحطيت لكم la photo باه تشوفوا كيفاه يجيو في الشعر. شريت هادوك تاع les papillons وهادو تاع presque تقدروا تقولوا تاع les ailes، وهاني حطيت لكم de plus près كيفاه يجيو. انا j'ai beaucoup aimé. لهنا نروحو هادو c'est des décorations pour les cheveux، كيما par exemple كي تحبي ديري une natte ولا une tresse. راني حطيت لكم une photo. وهادو يتباعوا، انا la boîte تاعي اللي شريت فيها كانوا فيها 42 pièces. نروحو la dernière partie تاع notre vidéo اللي هما les serre-têtes. انا الحق ما كثرتش منهم parce que ما نحبهمش بزاف، يطيحوا لي من شعري. تباعوا ب3، انا شريتهم هكا، يعني هما باهيين في الاصل، يعني الواحد ما يكدرش. نروحوا هاد les deux، هادو ما يحولوا ما والو، انا عندي بزاف وهما عندي. كي تشوفي la finition يبانوا لك ما همش ملاح، mais والله غير ما يتكسروا ما يتقطعوا. نوصلوا دركا la dernière pépite اللي هما هاد les serre-têtes اللي يجيو cute. هادو تقدري تلبسيهم في الدار مع بيجاما وانتيا وليتي زينونه تهبلي. دركا وصلنا لنهاية الفيديو، ما نقول لكم الى اللقاء يا اصدقاء، نلتقي في الحلقة القادمة ان شاء.